تخيل توك طبت تبدل دهن لسيارتك وطلعت سيارة تسوي طاب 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 والمحرك يسكت. عندها اعلم يا عزيزي ان مصدر الدهن هو من هذا المكان ومن هاي الانواع الموجودة، وممكن من هاي الانواع المشهورة مثل دا تشوفها. عمي دهن اصلي يمشي 10,000 كيلو متر، الحق يا ولد. واللزقات جاهزة، بس تجيب اللزقات والجليكان ويلزق وابوك الله يرحمه. لذلك نقول من تبدل دهن انت تاخذ الدبة بيدك، لو تخليها بسيارتك لو تزرفها بالدار نفيس، زرفها زرفين ثلاثة حتى بعد ما يمكن اعادة استخدامها. ودائما بدل يم مركز مضبوط، مثل انا دائما ابدل يم مركز حسوني لمار قرب تقاطع درويش. زيوت اصلية المانية وتركية وكل شي موجود بضمانه، حتى زيوت امريكية موجودة وضمانها.